بجبلي على الكورنيش، وهذا يعتبر مكان أثري، قصر بيت علي أديب. بال القصر المينا، المينا القديم تبع الصيادي، كمان مشهور كتير هون هاي أقدم مينا في تاريخ سوريا من أيام الرومان لهلاق. يعني هون كانت ينزلوا هون الحارة، أنفاق تجي لهون على المينا، أنفاق تحت الأرض. هلا من هون في أنفاق؟ إيه عليك المحلات هدول؟ إيه مسكرين بالهدول، في أنفاق مسكرين بالسحابات، شايف كيف؟ أنفاق تجي بحارة قديمة أثرية من أيام الرومان. هذا اسمه حي التنابل. حي التنابل، روح قدام الشارع. ممنوع الحارة تنهدها، ممنوع تنهد الحارة. هذا هو من جوا هيك. تمام. كان على قصر على قديم هيك هذا هون. شايفين هاي جبلة القديمة كلها، كمان هيك فيها قناطر. إيه. كمان فيها هاي القناطر. هاي هلا نحن بجبلة بالمسرح الروماني اللي بيتوسط مدينة جبلة. حنحاول نفوت. هو جبلة بالايهم، بنى مدينتين جبلة، هون جبلة وباليمن جبلة. نحن هلا بمدخل المدرج الروماني، هذا صاير خلف المدرج تماما. نحن وراجعين من المدرج، عنا هون في كمان لسه بالطابق الأول. روح قدام. الله يعطيك العافية. إذا كنا بالمدرج الروماني في جبلة، والقلعة بتوقع خلفه تماما. عملنا جولة فيها وطلعنا على الطابق الأول والطابق الثاني، وطلعنا على المسرح. جينا كمان على المدرج. نحن هلأ في الحلبة تبع المدرج مثل ما انكم شايفين. نحن هلا في المدرج. على من مبارز كانوا هون يعملوا المبارزات والنزالات في عهد الرومان. الشمس بوشنا، ان شاء الله تطلع الصورة. الشمس بوشنا. راح نكمل على اسواق وبيوت جبلة القديمة، خليكم معنا. كاملين. هي هون الساحة تبع الجامع. هي هيك هي عصايته. هون حتى ما ماتت من يوم تليخ، هي العصاية تبعيته. هي شو قصة الشجرة؟ شجرة سلطان. شو القصة تبعه؟ حط زرعها هون العصا تبعه اللي هو بيتوكأ عليها او ماسكها او بتضل معه. يقولوا انه حطها لانه كانت هي شجرة قديمة يعني عصا بالسرب. مئات السنين. شو مئات السنين؟ هلا في رواية بتقول انه العصا
غرسها وطلعت هاي الشجرة طبعا من مئات السنين. ايه هون الحمام جوا مغلق هون. هون الامور هاي البئر هون بئر ماء، والحمامات صايرين من الجهة الثانية بس ولكن مسكرين، ما قدرنا نفوت المدخل الرئيسي للحمام. للدراويش. كان في غرف، راجل من خارج البلد يتقووا هون، كان يجيبون أي حدا هون هون يجيبون يعملون اكل. تمام. شو اسمه مطابخ هذا كبيره. المكان اللي هو تابع للجامع. كان في حلبة مطلوبين من دول ثانية، كان في تحت أكبر راح طبعا. بنى المسجد؟ لا ما بنى شيء. ما بنى، كان بيحكي انه كان هون الأبنية المجاورة لجامع المنصوري والحارة القديمة. من هنا بداية حي الدريبة والجامع الجديد والحمام الجديد. هذا حمام قديم أثري كمان مثل حمام السلطان. هون زقاق البحر، بداية زقاق البحر المجاور لجامع زقاق البحر اسمه. وهي الأقواس. لحظة شفتوا لي هون الأقواس شفتوا لي. في احمر منه جزر ما بنحط الله. وجوز وما جوز. يعني اسمه جزري بس ما جزر بنحط لنا جزر. جو. لا مع الجزر بدون جزر. لا بدون تمام. والله أخذت رح ندوقها نشوف. ولا يهمها. ورجعنا لكم كمان على البحر اللي هو قلعة الزوزو. هي بناها شخص واحد ورجع هلا يرممها من اول وجديد. وربما واحد بيت الزوزو. شايف هي هون أحسن. بعد هاي الأقواس للبحر مباشرة. سميناها أنقاض تبع الحجارة القديمة موجودة بالأرض، عم يرجعوا بياخدوها وبيرجعوا. نفس الشخص اللي بنى هاي القلعة هو شخص واحد عم يرجع بيرممها. صور لمر حجر حجر وصار يحطه فوق بعضه ويرببه. شايفين الأرضية من حجر البحر، الأرضية من حجر البحر. يعني ما شاء الله شيء كتير مرتب، تنسيق معماري رائع جدا. شايف لا شايف هو معود كل منطقة اياه. شو اسمه هذا السد؟ كفردبيل. سربيل. كفردبيل. كفردبيل. وصل احنا قاعدين كل المحلات. شوف الغابة التحتانية بأحلاها. ايه هذيك قريتي ها، هذيك قريتي ايه. ليه طلع المنظر اللي بعده. ليه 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 المنطقة الملكية ترحب بكم.
الملوك، وهلا نحن بالطريق للبحيرات تبع وادي الملوك. عند المدخل قطعنا وصل وفتنا لجوا. شايفين عامل لي الكراج السيارة 300 متر لقدام، ما بعرف دغري يمكن بدنا نفوت بالسيارة. هاي المنتجع، معقول بس ما نفوت بالسيارة هون؟ بجنن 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 بجنن، شايف كيف بجنن؟ شايفين المنظر؟ بساعة مدينة. عجبتني هاي التجربة. فوق عاملينها بسكليت أو مشي، أي يا بسكليت يا مشي. حلو. هاي نحن هلا بمنتجع وادي الملوك. سبحان الله، منظر بياخد العقل. هون شايف فيه عاملين زب لاين، العالم تمشي كمان عليه، استمتعوا فيه. أنشطة كتير حلوة. هاي الصخرة بقلب المي، خلف هاي الصخرة من شوي صورنا كمان في الشلال. شايفين؟ سبحان الله، شوفوا الخضار، شوفوا شجر قديم كتير وأغصانها ضخمة. يعني بعتقد عمر الشجرة هاي شي 100 سنة إذا مو أكتر. في أكتر من شلال صغير هيك، ينابيع يمكن من الجبل وبتصب كله على البحيرة. شلون؟ حلو المشوار. من وادي الملوك رايحين باتجاه جبلة. هداك البحر، نحن بجبل وبحيرة وبحر. وختاما بس تجي على جبلة لازم تذوق كنافة مريش. أطيب كنافة في العالم. هاي كنافة مريش، وهاي صحننا صار جاهز على الدوام. شايفين الجبنة؟ يا سلام.